اي، اللهم صل على محمد وال محمد. مستمرين في برنامج صوت الفقراء ويمكن ان شاء الله. شلونك كابتن؟ حبيبي، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير، صحتك، عافيتك. والله الحمد لله، انا بخير. شنو حلمك بالعراق كشاب عراقي انت؟ والله حلمي بالعراق يعني اول شيء يا ربي الامن والامان لاهلنا الطيبين العراقيين الكل، يعني بكل انحاء العالم، بالعراق يعني. صار لك كم سنة تشتغل هنا؟ والله اني من 2002 2003 بديت اشتغل بهذا شغله الشيفيه، الحمد لله والشكر. عمري هسه 43 سنة واشتغل بفضل الله ورب العالمين، وصلت لهاي المرحله، يعني الحمد لله صرت شيف والحمد لله والشكر. الحمد لله، كل التوفيق لك يا الله رب. يسلمك. يعني هسه صراحة صراحه. نعم. صراحة راحه، صح لو غلط؟ اكيد. كم مليون نجمع لحد الان؟ والله الحمد لله والشكر، ما اقول لك يعني الحمد لله، بس دا اشتغل.